القوافي والأوزان وروادها وفرسانها يأتون معنا هذا المساء وأولى المصافحات الشعرية مع الشاعر مشعل بن طلق الحويقل، فليتفضل. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميع، وبارك لابن العم عبد المجيد في زواجه، والله يوفقه في حياته الزوجية إن شاء الله. انتهى ليلة الدجا واشرقت شمس النهار، وفكري يبحث في خيالي عن اللي يعجبه دايم المبدع، على صيته وشعره يغار، والقصيدة لا كتبها تجيك مذهبة، ودهنه لاسمع وشعره طوال العمار، ما لقوا نقد عليات بيت يكتبه، المدح يبغى حقيقة وقوة وابتكار، وهذه ما تصعب على أهل الفكر والموهبة. يا حميان العذر تاركه لهلة العذار، اطلب اللي من بيوت القصايد ترغبه، دامك سنافي وفيك الكرامة والوقار، وعزمك يسخر جميع الفعول المتعبة، الرفيق تنوم سف المواقيف الكبار، والمعادي تلطمه والمنافق تكربه، مجدك الله يحفظك ما على وجهه اغبار، معتلي بين القمر ونجوم المرقبة، جوك في حفل ابنك أهل الوفا من كل دار، وانت قد معيونهم تجتول بالمطيبة، ابنك اللي ما يعرف المهونة والبوار، وكل علم طيب مع النشامة يكسبه، عقب قوم يوم نجد العذية نار نار، مجدهم يملأ صدور العرب والمكتبة، يكسبون الطيب من الرسايل والبكار، ويكرمون الناس يوم الأراضي مجدبة، فعل عالي يوم جار الزمن والشر ثار، جاع له معسادة القوم فعلى مرتبة، لا دخل في مربطه واجتول بين المهار، قام يفخر بالحويقل ويفتل بشنبه، ومطلق اليا من غزا ولع الدنيا شرار، وطاح من سيفه على الأرض 20 رقبة، وترتعب له في ذرى هيبتك كل الديار، والعقيد الشره من فوق سرجه يسحبه، يبتجح في نجد كل الشجاعة وافتخار، وكل عد دونها الموت ذوده يشربه، فعلنا في صفحة المجد ما هو مستعار، اترك اللي فعل غيره النفس ينسبه. سلامتكم. صح لسانك. مشاركة ثانية هذا المساء والشاعر رشيد العالي. يقول اسمي ونسمي في جميع المقامات، يرفع مقام القول والشك زايل، ما يرفع الشاعر ومبدع وهيهات القاب، والله انا خابره فلا وايل، انا من اللي يوم في نجد غارات لبسوا دروع العز قوله وفعايل، تمركزوا في نجد وابليس ما مات في الريس، نجد اللي تسوى الهوايل، اهل الفعول الراحت الخيله، وان جات هيلا تهيل وبالفعايل تهايل، انجى المنافس في جميع المجالات، نقلط ولا نرجع بليا دلايل، عتيبه عتيبه سيوف ثقيلات من غير قاصر في جميع القبائل. سلامتكم. الله يمسيكم بالخير جميعا. جاتنا الدعوه من العقيد فيحان بن قاعد الحويزل، تشرفنا بتلبيتها، و العقيد فيحان مثل ما قال ينطبق على بيت الشقير الجذع اللي يقول صيت التعدى من ربوعه للاجناب، ما شاب عند انثاه ما حد اندرابه، حقيقه تشرفت بمعرفته ومعرفه ربعه. اما الابيات الشعر اللي سبقنا صح لسانه وكفى ووفى، هذه مجرد مشاركه. يقول رعاد هاجوس القريحة هل يا دن، رعاد هاجوس القريحة هل يا دن، يكاد براقه يخطف بها الأبصار، يقض غرا سيلها يوم يستن، يروي دماث الأرض من وين ما صار، ومن عقب خامس يوم ريحن فلا خن في خايع تلاه من قدمه الأمطار، والدعوة اللي جاتني قبل تعلن دعوتك يا فيحان يا وافا
الأشبار ما هي بدعوة هن والله ولد هن دعوة عقيد جده يعنا الأمهار أهل أمهارنا فالحرايب يعنن سمحات مربطهن ينوم سهل الكار وانته يا أبو مشهور تامر ودندن والله ما دور دون حفلتك معذار والشعر من قدام لا فيها نفتن نرفع جنابه عما ناقيده الأحرار وانقاله والشياب هذا ولد من قدام صح لسانه هنا به اذكار والمدح فالمطنوخ لا سيقة هيمن متوقي فعل الرياجيلة الأخيار بفعول عالي كل ما قيل لي غني شوش راسي واكتب جزالة الأشعار يا الحويق قلت أنا الأفعال عدن فارس اليا عدة وطويلينا الأعمار واليوم عقب له سيوفنا يسلن ترهب معاديها وتسقيها الأمرار عيال عالي عالي عز يوم الردية وانه للشموخ اللي مثل ضلع سنجار وفرايد الندر بلمداح يزهن شيخ يبدى بزرق العودة لا دار قاعد ابن عالي صعوط المجنن راعيها لا وابشر ومن يكرم الجار خلد لها التاريخ صيتنا تسلطن شاعر على نهجه يسيرون شعار واليوم حميان بمجادهم عن الأصيلة واحتم الراية والشار شيخ من شيوخ اللوازم اليا جن يرخي لها متنه بسطواته وصرار ومبروك يلي ما تجى الشك والظن يا الشام خلي لك معزة ومقدار وسلامتكم. صح لسانك. المشاركة القادمة من نصيب الشاعر حمدان الرقاص فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعدكم إن شاء الله ويجمعكم على العز دوم. نقول لأخينا عبد المجيد بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير. حنا كسبنا الليلة المشاركة، كسبنا شوفة الوجيه الطيبة وبيض الله وجيهكم والله يجمعكم على العز دوم. عبد المجيد المجد والعز والطيب النادر اللي كل طيب ينوله بحفلة زواجه للمعاني مناديب والشعر يا محلاه على وصوله حفل الحويق اللي هو وجوده ومكاسيب خلوني ياخذ معه صولة وجولة ليلة فرح ما ودك الهادس يغيب جزر القوافي من فرحها عجولة من فرحة اللي ما تجيها العذاريب وعلى علوم الطيب تشهد فعولة عز الخوي راعى الوفا والمواجيب عز الخوي راعى الوفا والمواجيب حفيد شيخان الكرم والرجولة أبوه للطالة يدوس الأصاعيب شيخ كريم وكل مجد ينوله إحميان للعليا وعز الأصاحيب مثل النجم والطيبين شهدوله وجده بوقفاته يسد المطالب وجده بوقفاته يسد المطالب الشاعر اللي بالشعر صف قوله حكام ورجال تعرف الهناديب الطيب ساسه والسعد في قبوله قاعد ابن حميان ما فيه التكذيب شاعر رواد المعاني عنوله وعبد المجيد اللي يتفاخر فلا ريب اللي على سمحات يسرج خيوله خيل الحويق اليوم وقت المحاريب اللي اصهرت منها الاعادي جفوله خيل الحويق اليوم وقت المحاريب اللي اصهرت منها الاعادي جفوله معجها ترمى الشرر واللواهيب يشهد لها التاريخ عرضه وطوله يغزي بها عالي عطيب المضاريب رعى اشدادي حوله من ذلوله كم من عقيد طاح والموقف صعيب يشكي صوابه والمقادير حوله من فعل عالي قربتها المحاضيب وربعه من الموت الحمر مفزعوله من دون حسكة الوبر شم خنيب فعل الحويقل بالمعادي يهوله نوم سعتيبه بسيوف المحاديب وسلايله والله نعم الحموله حواقله تارد عذي المشاريب والنعم مكسبهم وكل يقوله وخوينا اللي فوق رؤوس المراقيب
حر تعانقها السحايب هموله يمطر وفا لاصحابنا ولا جانيب وعلى بساط الجود هله ثعوله ابحضر بحفله ولا لي مطالب غير الغلا اللي في ضميري نزوله مبروك مني يا احسن الاطاليب ابطيبها ابديبها والطيب هذه حلوله عند الدماسين الكرم والمواجيب اكبر من التوصيف ما حد يطوله واختامها عد نجوم المراقيب صلوا على المختار خاتم رسوله وسلامتكم. صح لسانك يا حمدان. الشاعر القادم هو الشاعر محمد بن شارع العضيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير والله يحيي الجميع في محل الجميع. اسمعوا مني دقائق كلامي للعموم، اسمعوا مني دقائق كلامي للعموم. خيال الجزلة محمد وانا خيالها ابتدى صمخ طروق الجزيرة حين اقوم، ما وردت الابدل وانطوال حبالها، والله اني ما توانى لأحان اللزوم. دعوة اهل الطيب وشلوم ما يعنالها، احتزم بيحزام السعى الذخر القروم، ما قفي عند ربع اكرام خصالها. روس قوم مجدها ما تغطيها الرسوم، في سنام المجد دايم جميع اجيالها. الحويق ليك في سمعنا الشرح مخدوم، من قديم الوقت هال الرواه افعالها، من تعرض في نحاهم تضيق بها الحزوم، والهلاك اقرب حقوقه من يمان ابطالها. يره بالفرسان فرسانهم قبل القدوم، والطغاها المرعبه دكها زلزالها، فوق سمحات الاصايل اليا على الخصوم، السعد يبرالهم والسعد يبرالها. يرعب الفرسان فرسانهم قبل القدوم، والطغاها المرعبه دكها زلزالها، فوق سمحات الاصايل اليا على الخصوم، السعد يبرالهم والسعد يبرالها. خلدوا تاريخ واسمني خلد ومحسوم، مثل ما في نجد تعرف رواس جبالها، لا ثنوا من دون حرش زهد زين الوسوم، من طمع فيها قنع يوم ربي قالها. الشواه الثابتة كل عام وكل يوم، والمنازل قدرها عالي من زالها، الحقيقة نورها ما يغطى بالكموم، لو يعيل الوقت يدرى عي العيالها. والفعولة الثابتة ما تغيرها العلوم، لو تزيد الناس بعلومها وأقوالها. لا بنيت البيت مهوب بالحق مخصوم، وانفخرت أفخر بربع تشيل أثقالها. عند ربعي جيت أشارك وبارك ومحشوم، وفي حلال الطيب رحبت باللي جالها. يا هلا يا مرحبا عد ما تبدا نجوم، مرحبا ترحيب تنواف يمك يالها، قدرها من قدركم مرحبا دايم تدوم، عيدنا ملفى ضيوف كرام سبالها. أبرك الحزات كل يرحب بالقدوم، والمباخر رحبت قبل سوق دلالها. أبرك الساعات كل يرحب بالقدوم، والمباخر رحبت قبل سوق دلالها. في محل الشيخ قاعد عسى عمره يدوم، وبالنيابة عن حميال لو هو قالها، وباسم كل اخوانها اللي يسدون اللزوم، يا هلا يا مرحبا والسعد بقبالها. في ليلة فيها الفرح زاد عن حد الغيوم، دعوة التوفيق عبد المجيد ينالها، بالمبارك يا قوي المراجل والعزوم، ليلتك جعل السعد والمبارك فالها. والسموحة دام ماني عن النقص معصوم، لو جزيلات المعالي حكمت جزالها. سلامتك. صح لسانك يا محمد. المشاركة القادمة هي قصيدة للشاعر المعروف مرزوق المقاطي، تصلكم نيابة عنه بصوت الأستاذ فيصل الحويقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير والله يحييكم في محل ولدنا الشيخ زاعد الحويدل، ويا هلا ويا مرحبا بالجميع في محل الجميع. وقفت ارحب الرجال المسمين اهل الوفا والطيب واهل الشهامه، ما جاء وشرف عندنا
غير غالينا المحترم يفرض علينا احترامه. يا مرحبا باسمي وباسماء الدماسين اللي خذوا في المجد ذروته سنامه الادرى وقم رجحينا الموازين مضرب مثل يبقى اليوم القيامة فعل الحويق ثابت فالدواوين يفخر بتاريخ يليق مقامه ألا دروكم رجحين الموازين مضرب مثل يبقى اليوم القيامة فعل الحويق ثابت فالدواوين يفخر بتاريخ يليق مقامه حواجله في الوقت الأول وذا الحين أهل المفاخر والنقى والزعامة سلة عرب وشيوخ قوم وسلاطين يوم كل نجد تدوه من حزامه حواجله في الوقت الأول وذا الحين أهل المفاخر والنقى والزعامة سلة عرب وشيوخ قوم وسلاطين يوم كل نجد تدوه من حزامه لا جاء نهار فيه وحده وثنتين وطال النهار اللي يثور عشامه لحقوا حواقلتن على الموت جسرين مركاضهم في الضيق يجلى الملامه ركبوا على شمحات مثل الشياهين ومن في نحاهم ما كتب للسلامه لحقوا حواقلتن على الموت جسرين مركاضهم في الضيق يجلى الملامه ركبوا على شمحات مثل الشياهين ومن في نحاهم ما كتب لسلامه يجرعون الخصم مره لمرين وخويهم ما ينثني بالندامه اهل كرم في الضيق والعسر واللي نصحونهم دايم وفيها كرامه هم يقلط لكم من الحيل ثنتين ولا ولدن وسلامه يدامه أهل الكرم في الضيق والعسر واللين أصحونهم دايم وفيها كرامة أما يقلط لكم من الحيل ثنتين ولا ولدن وسلامه يدامه ما زالوا هل الطيب والعرف باقين من عالية الأول ليوم القيامة من سلة الهيلة صعوط المجانين في خربهم دائمة وطش العمامة هو سلامتكم. صح لسان شعرنا مرزوق القاطي وصح لسانك يا فيصل الحويقل. الآن المشاركة حضورنا الكريم من نصيب الشاعر فايز بن نادر السحيل فليتفضل. السلام عليكم مساكم الله بالخير جميع. أبارك لأخوي الغالي على قلبي عبد المجيد وأقول لك كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير. والله يبيض وجهه ووجه ربعه على المقام الطيب اللي ما بغريب علاهم. شجرتنا مباركة فعلاها الثمر وفدناها الظل. سرى الليل والطرقة الطويلة وأنا رحال من فوق أشهب خلى المواتر على دربه حطيت القصيم يسار والغاط فالتمثال وجنب ديرة من عيوني تبى قربه. يا قلبي لا تشكيلي من البعد والإهمال تصبر من الحرمان تصبر على الحرمان والوجد والغربة ترانا من الماضي ما نبكي على الأطلال لمال الزمان الشين وانشقت القربة على اللي صاحبنا نعيم وذرى وظلال وعلى اللي يحاربنا نعدلها الحربة فينا خير فينا شر فينا سطر وهبال وتاريخنا في نجد يعرف ونفخر به علينا سقى الفنجال يا سايق الفنجال الفنجال الأول طبعنا دائما شربه يومنا الليالي تلحق الرجلية الخيال ويومنا المنايا تلحق السربها السربة لنا فعل نهيب الرياجيل يا رجال ولنا مجد ببطن التواريخ نذكر به تبنت الصراحة عاد في معظم الأحوال اللي قام كل مجد ربعه يفاخر به لمني ذكرتني من عتيبة هالأبطال ما عاد تكرب كل ما جتني الكربة سلامتكم. الثانية فلبل يقول قبل أمس هم من غشاني كبر ضلع البقوم اللي على قمته ماكر فروخ الحرار خلاني أهوجس الحالي وعض البهوم لكن تبغى الكلام المعتبر
باختصار ما ينفض الهم عني مثل نفض الكموم لاجتاحني في المساء واجتاحني فالنهار الا لقبلت لي 70 وضحا ردوم من امهات الجروم الراهيات الكبار متميزه بسبال وبارتفاع الخشوم وبرقاب دق المطارج وانتكاس الفقار لزاح الصوت والتفت اتجاه عموم مثل التفات المقدم للجنود الصغار ما فوقها غير وسم مبين فالوشوم نفخر لشفناه فوق رقابها من يسار لولا الولي كان شنبه رقاب الخصوم مير استخرنا وكفتنا رقاب البكار. سلامتكم. صح لسانك. قصيدة مطلوبة من الشاعر رشيد العلي وهي البال عومس. مساكم الله بالخير مرة ثانية. أبشروا باللي تطلبونه وثمن القصيدة طلبه. يقول البال عومس عقب فك الأزارير والعين صامت على لذيذ الرقادي يالله يلوم اللي يلوم المناعير عن مقعدنا فالبيت والرزق بادي يا موتري ما قد مكل المشاوير اللي على يمه هلانية ابغادي ارخصت من دونك ولوف الدنانير وضيقت بك صدر العينة اربادي ليستوى المرواح حزت عشا الطير ارهي على الممسى بعرجة وكادي اليا هبت ثم روح مع السير جال المواتر حذف مثل الجرادي وقامت على وجهه تساقت تباشير منصى هل الميقاف واهلا اشدادي الا دروقه للسيوفة البواتير ربعي لجال الحرب اخيذة ومنادي في نجد ذادة ومن ورا حبر للنير كبار القبائل بس سيوفة الحدادي اليا عنز وليا المستوي والمضيهير وليا النفود اللي بهاكا الحمادي واليا العلم جنوب عبلته مجيرير وشمال حسله لين ضلعه الهجادي ومن غرب حره كشب لقصى شمن صير اللي يقرا العوالي سقم تبدا المعادي هذه ديرنا والفعل يا الربع غير ما جات حبه خشم نصها البلاد يلا بيوم تكتسيها الصعاطير يفرح به الدندون طيره الهدادي في هالرجل يصبر بحكمه المقادير ويسوق عمره دون ربعه انفادي اللي يرمن الستر بيضة الغنادير وقامت تعزوة في الشجيعة وتنادي يجونك عتيبة على الشرة والخير حماية الوضح الشناحة السنادي شيخ الشيوخ اللي يفك الطوابير سقنا جموع بسطرة والهنادي انصبوا علانا في طلالة المشاهير ولردنا عنهم قليلة العتادي واليوم في حكمة دهاها المسافير لهم ولانا بالثياب الجدادي. سلامتكم. صح لسانك. شاركة مرة ثانية والشاعر حمدان الرقاص واللي تفضل. البارحة هاضت علي القريحة والشعر صعب وهاس الشعر مجنون اما يجيب لك الفخر والمديحة ولا يجيب لك الغرابيل والهون ونحمد الله هاسي ما استبيحه دايم ثبت لي مقامات وركون يوم من بعض الناس شعره فضيحة ولو ما درى عن هالمخاليق يدرون اللي كم المتردية والنطيحة يا كثرهم في كل واد يهيمون اللي كم المتردية والنطيحة يا كثرهم في كل واد يهيمون والناس منهم ما هي مستريحة دايم على الشاشة يجون ويروحون لا بيت شعر ولا قصيدة فصيحة لكنهم بالواسطة يستعيشون والله الشعر معروف ورده وشيحة يا دولة شعارها فوق مليون وانا على درب الادب والنصيحة اتعب واجيب البيت وافي وموزون واقول لاحظت علي القريحة الشعر صعب وقولوا اللي تقولون وسلامتكم. صح لسانك. مرة ثانية الشاعر فايز السحيل فليتفضل. هذه ابيات بسيطة فالوضح. والله نحب المغاتير بالحالة ما يقارن به لا مجهم ولا صفرة يوم نجدي هرول الذيب في جاله والمنايا بين يمناه واليسرى ابن هندي دونها تعرف افعاله ودونها الارواح تنباع ما تشرى هي عظام المال لا تبرة القالة وانفشم ولا العرب داخل الصحراء وعزوة اللي تترم الطرقي اسباله وعزوة اللي يرهب ذيابة الغدرة ولا شناها غير من تقصر حباله هجودي ودهبها لك النزرة. سلامتك. صحة ألسنة شعرانا المبدعين. شكرا لهم جميعا. شكرا لمعازيبنا على حسن الاستقبال وكرم الضيافة ودائما
الطيب والعلم الغانم لا يستغرب على أهله. الشكر لله أولا وآخرا. نذهب وإياكم إلى الفصل الأخير والجزء الأخير من هذه الاحتفالية، وهي الأوبريت أو الشيلة في هذه، وهي من كلمات الشاعر مرزوق المقاطي، تصلكم الآن بطريقة أخرى عبارة عن فن الشيلة وأداء المنشد المميز فايز العتيبي. وقفت أرحب الرجال المسمين أهل الوفا والطيب والشهامة، ما جاء وشرف عندنا غير غالين، المحترم يفرض علينا احترامه. يا مرحبا باسمي وباسم الدمازين اللي خذوا في المجدر والسلامة، هلا دوقم راجحين الموازين، مبروم مثل يبقى اليوم القيامة. على الموت جسرين مركبهم فضيق يدل الملامة.
نبارك للعريس عبد المجيد بن حميان الحويقد، ونقول له ألف مبروك، ونتمنى له جواز إن شاء الله السعيد وحياة سعيدة. ونشكركم على هالحفل وعلى هالمجتمع الطيب، كما نقول ألف مبروك للجميع، وفق الله الجميع. السلام عليكم. نشكر الشيخ قاعد بن حميان الحويقل وأبنائه وابن أخيه على هذا الحفل وعلى هذا المقام الطيب والمقام المشرف، ونتمنى للعريس التوفيق والذرية الصالحة المباركة، ونهنئهم بها الجمع الطيب، وشكرا للجميع. أبارك لعبد المجيد الحويقل وعسى الله يوفقه إن شاء الله ويكتب له ذرية صالحة وكثر الله خيرهم. أبارك لأخي وزميلي الأستاذ عبد المجيد الحويقل، وبارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم في خير. حميان بن زاعد على زواج ابنه عبد المجيد، ونهنيه باستضافة هالوجيهة الطيبة، ونشكره على حسن الضيافة والاستقبال ولهيب غريبة عليهم، ونتمنى لهم التوفيق جميعا وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، بداية نبارك للشيخ قاعد الحويقل وابنه حميان ابن قاعد الحويقل بمناسبة زواج ابنهم الشاب الأستاذ عبد المجيد، نقول بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. ثم نشكرهم على دعوتهم وجمعهم واستضافتهم هذه الوجوه الطيبة بهذه المناسبة، ونشكر الجميع الذين استجابوا للدعوة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. الشيخ قاعد وأبنائه حميان على حسن الضيافة والحفل الرائع، واشكرهم على ما قاموه، والله يبارك للعريس ويجمع بينهم بخير ووفقهم لما في صالح الدنيا والآخرة. أولا أبارك الأخوي عبد المجيد، وأقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. أشكر ربعنا الحواقلة أهل سمحات على هذا الاستقبال والطيب ما يستغرب من هله. شكرا للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نشكر الشيخ قاعد بن حويقل على الاستضافة، ونشكر أبنائه، ونقول لأخينا عبد المجيد بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير. حفل طيب واستقبال طيب، شاكرين ومقدرين الحفاوة والاستقبال، وبيض الله وجيههم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبعد مسيكم بالخير جميعا، والمبروك لأخي عبد المجيد حميان الدماسي العريان العتيبي، ونسأل الله التوفيق والسداد، ونسأل الله التوفيق إن شاء الله جميعا، وبيض الله وجيههم على هذه الحفلة الرائعة الطيبة الذي لا يعلى عليها ولا تكرر في هذه المحل. ونسأل الله التوفيق جميعا لأهل سمحات، دائم علومهم طيبة ودائم في المقدمة، وبيض الله وجيههم على ما حازوا وعلى ما فعلوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقفت رحب الرجال المسمن أهل الأوفا والطيب والشهامات.